من الاخر. عندنا هنايا في اسيني، ها شد الطريق دابا سان بيدرو من 7 ديال الصباح. غنتوحش هاد لوطيل هذا صراحه، غنتوحش ال piscine اللي كاين ليها والسويعه فيه، لكن هاني هاني، خصنا يربح يربح. J'ai dit le Maroc va gagner. Il sera qualifié. Oh. Le Maroc va gagner. الا كانت عندك شي جديدة مزيانه جيتي بان لهنا، والله تتعيش تعطي الطرقان، تلقى الطريق مسرحه، ما فيهاش الرادارات، هي توحل في المازوط و l'essence مرة مره، حيت قليل فين كاينين les stations وقليل. تقدر تلاقاها في شي دوار مع شي وحدين وهما كيبقاو يعطيو قرعه بقرعه، والثمن يقدروا يديروا اللي بغاو، ولكن راه الطرقان زوينين. لا اصوات كيبقاو يديروا، والصراحة غير من الشوفه والله ما تحط يدك في شي ماكله ديالهم بلا ما تعرف واش حلال ولا حرام. كي كتبان صاحبي خانزه. هذا الذكر هذا، شو نيفو نيفو كيفاش كيسيل، شو نيفو كيفاش كيسيل. اول حاجة غوزيه ما تعجبنيش هي هاد الحليلي. الوليدات الصغار غيعجبوها قيصر. علاش كيجيو كيجريو الماكله؟ تعجبهم بنادم. جالس كيحك مع الحيط، وكيفاش بغيتي تشد داك الحكة وانتم كتضلوا تميرمدوا، تضلوا تميرمدوا في هاد الغيس؟ شوف شوف شوف، واش معانا سي حليات هنا؟ هاي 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 هاي، هادو مازال ما دخلش معاهم الخنز، هادو مازال نقياقيين. شوف شوف شوف. ها ما نديروا ليهم والو، ما تخافيش ما تخافيش، ما غنديروا ليهم حتى حاجه. شو قداش هذا. واحد الملاحظة درتها هنايا، واخا تبان زعما musclé وداك الشيء، كدوز من هنا وما كيتسوقوش لهاد اللعيبه، موالفين وما يشوفوا هادشي. ها هما راه تيتزادوا هكاك، انت راه ضربتي عليها تماره. هما عندهم عرفتي بنادم اللي مزيان تيبان لهم بانه ودار لاباس، سيمو كيبان لهم مرتاح، فهمتي؟ داير فورمتي انا هي ديال بنادم دوز بزاف ديال الحوايج في حياته، فهمتي؟ صافي. ما تيضربش. بهذيك الكريشه. هاد الكريشه. اللي بحالي انايا كيبان باللي راه فقير ما عنده ماشي ياكل. العتله من بالنسبة للناس من 5 الصباح وانت في الفلاحه، هما راه هكا، الصباح وانت فهمتي؟ هاز الباله والفاس، كتبان من الصباح وانت هاز الباله والفاس. Je veux écouter avec toi. Je veux écouter. Je vais écouter ta musique. Voilà.